biharê, roja heştê adarê, cejna jinên cîhanê, li we hemiya pîroz be. اسمي جان فتى ولاد من ساريكاني. أنا جيت انضميت لوحدات حماية المرأة. نحن كقوة يبج اجينا نمشي على درب فلسفة القائد، على فكر القائد. اليوم نحن بفضل القائد، نحن هون ب 8 آذار عمالنا نحتفل كلياتنا من جميع المكونات، إن كان كرد، تركمان، عرب، آشور، سريان، ألاخ، شيشان، كلياتنا هون مجتمعين كأمة وحدة، كأخوة. كلياتنا هون قاعدين عمالنا نحتفل بين الرفيقات كلهم، بين الرفاق، كأن نحن أهل واحد، كأننا عائلة وحدة. نحن هون بإقليم الجزيرة كلياتنا جينا التمينا من كل المناطق بإقليم الجزيرة وعمالنا نحتفل فيها. وبحب بارك بهالعيد هذا كل النساء، تركمان، آشور، سريان، مسيحية، إيزيدية، عرب، كراد، بحب بارك لهم بهالعيد هذا. مثل ما نحن بنحب نفرح بهالعيد كمان، بتمنى كل النساء تفرح، للنساء اللي بالجبهة كمان، للرفيقات اللي بالجبهة اليبجة، بتمنى لهم النصر، بتمنى لهم التفوق والنجاح. Weke gulên kesk û sor, hûn xemla hawîr dor, ev rûmetiya bi sînor, li we hemiya pîroz be. Ev rûmetiya bi sînor, li we hemiya pîroz be, pîroz be. Pîroz be. Roja heştê adarê, pîroz be ha pîroz be, cejna jinên cîhanê, li we hemiya pîroz be. Roja heştê adarê, pîroz be ha pîroz be.